لو عاوزة تعملي الكب كيك بمقادير مظبوطة وطريقة سهلة جدا وبسيطة وطعم وشكل روعة زي ما انت شايفة، يبقى لازم تتابعي معايا الفيديو ده لحد الآخر. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة هنعمل مع بعض كب كيك الفانيليا، ودي من الوصفات اللي بحبها جدا جدا لأنها خفيفة وظريفة جدا وكمان سهلة قوي. الوصفة هقدمها ليكم النهاردة، دي خلاصة التجارب الشخصية ليا مع الكب كيك، يعني المقادير مظبوطة 100% وعلى ضمانتي. تابعي بس معايا خطوة بخطوة ويلا بينا نحضرها مع بعض. في الأول حبايبي هنجيب طبق وهننزل فيه ببيضتين بدرجة حرارة الغرفة. بعد كده هننزل عليهم بنص كوب من السكر. بعد كده هننزل عليهم بمعلقة صغيرة فانيليا أو ما يعادل كيس صغير. بعد كده هنخلطهم كويس جدا جدا مع بعض لحد لونهم ما يفتح منك. شايفين القوام افتح ازاي؟ تفضلي كده تضربي فيه لحد لما توصليه للون الفاتح ده. بعد كده هننزل عليهم بنص كوب زيت، وزي ما انا قلتلك المعيار يبقى 1. بعد كده هننزل عليهم بربع كوب حليب بدرجة حرارة الغرفة. نقلب المكونات كلها مع بعض لمدة دقيقة. بعد كده هننزل عليها بكوب ونص دقيق متعدد الاستخدام ولازم تنخليه. بعد كده هننزل عليهم بمعلقة كبيرة بيكنج باودر اللي هو ما يعادل كيس. نبدأ نقلب المكونات كلها مع بعض كويس جدا. تفضلي تقلبيها كده لحد لما توصلي للقوام اللي انتوا شايفينه ده. شايفين؟ هنركنها بقى على جنب ونشوف الخطوة التانية هنعمل ايه. بعد كده حبايبي بنجيب القالب بتاع الكب كيك، وده بتلاقيه في السوبر ماركت أو أي محلات أدوات منزلية، ورخيص على فكرة مش غالي. بنجيبه وبعدين بنجيب زيت حاجة بسيطة وفرشة وبندهنها. بعد كده بنحط فيه الورق الخاص بالكب كيك. بعد لما حطينا القوالب الكب كيك زي ما انتوا شايفينها كده، ممكن هتصبي يا إما بمعلقة يا إما شايفين ديت جهاز بتاع لقمة القاضي. أنا كنت جايباه من محلات الأدوات المنزلية، رخيص مش غالي، ب25 جنيه ومتوفر جدا جدا، وده طبعا هيسهل لك كتير.
بعد كده حبايبي هنخبطه خبطتين كده علشان نخرج الهواء اللي فيه. بعد كده ممكن نسقط فيه قطع من الشوكولاتة، أو ممكن تسقطي فيه قطع من الMM اللي بيحبها طبعا كل الأطفال. بعد حبايبي لما خلصنا الكاب كيك زي ما انتوا شايفين كده، أخدت حوالي 12 كاب كيك من اللي هي القوالب الصغيرة ديت. هندخلهم دلوقتي مع بعض الفرن على الرف الوسطاني على درجة حرارة 170، وهياخدوا حوالي تقريبا من 20 ل30 دقيقة. بس لازم بتتابعيهم كل شوية، على أساس أنا قلتلك قبل كده في المعجنات لازم تتابعي الفرن بتاعك علشان بيختلف ما بين فرن وفرن تاني. فهدخلهم دلوقتي الفرن وهوريهم لك في شكلهم النهائي. وده حبايبي الشكل النهائي للكب كيك اللي عملناه مع بعض النهاردة. قطنية وهشة وجميلة جدا جدا زي ما انتوا شايفين كده. شايفين الجمال بقى والحلاوة بتاعتها؟ ما شاء الله تبارك الله، حلوة جدا وتنفع جدا جدا في الفطار أو حاجة سريعة تقدميها للضيوف، أو كمان نحطها في اللانش بوكس للولاد، هتعجبهم جدا. يلا جربي بقى وقوليلي رأيكم ايه. لو عجبك الفيديو لايك وشير واشتراك لقناتنا على اليوتيوب علشان تقدري تشوفي الفيديوهات بكل سهولة. وأشوفكم على خير حبايبي الحلوين في فيديو جديد إن شاء الله.